Hello my dear students in our new episode of biology program for the third secondary grade. اهلا بكم ابنائنا وبناتنا طلاب الثانوي العامه في حلقه جديده لماده البيولوجي. الحقيقه احنا النهارده هنعمل ريفيجن على يونت 2 اللي هي مولكيولار بيولوجي او الدي ان ايه. الحقيقه تقريبا وانت بتعمل ريفيجن هتلاقي كل الاسئله تقريبا عدت عليك، بس الاسئله اللي عدت عليك دي كل الجيف ريزون تقريبا عدت عليك، كل الوات هابن السايت اند فانكشن، يعني حاجات كتيره جدا عدت عليك. السؤال اللي ممكن ما يبقاش عدى عليك السؤال الام سي كيو او التشوز. يعني لما يجي في سؤال التشوز كده احنا مش مضطرين يبقى هو السؤال ده عدى عليك ويجي زي ما هو، وده كلام مش منطقي. يعني مش معقول اجيب لك سؤال تشوز ويبقى ريكول، يعني مش منطقي. وبالتالي السؤال التشوز ده لما يجي لك انت شفته قبل كده تقرا كويس، لان اي تعديل في السؤال لازم يتطلب تعديل في الاجابه، والا ما كناش عدلنا السؤال. في نفس الوقت السؤال التشوز ده لازم تقرا كل البروبابيلتيز اللي عندك كلها، لانه ممكن تبقى انت عارف في اجابه صح، بس لا ممكن تلاقي في اجابه تانية ادق منها او اصح منها. وبالتالي بتبقى مركز قوي قوي في السؤال بتاع التشوز ده شويه. احنا نعمل ريفيجن كده، نحاول نعمل تغطيه كده لاكبر كم من الاسئله، نراجع تقريبا كل اجزاء الدي ان ايه خلال او على مدار الساعه دي. فخليك معايا. السؤال طبعا السهل زي ما قلنا خلاص عدي، ده بتاعك انت عارفه خلاص، لكن السؤال اللي تحس ان هو رخم اعمل عليه ستريس او اكتبه او كده. هنبدا مع بعضنا باول سؤال. هنا choose the correct answer. وبقول لحضرتك هنا the correct sequence of nucleotides that exist in the DNA strand of the glycine amino acid as shown in the opposite figure is dots. بص كده، هو مدي لحضرتك ده ايه؟ ده في الامينو اسيد هنا، يبقى ده الاتاتشمنت سايت اوف امينو اسيد، يبقى ده انتي كودون، يبقى ده هو تي ار ان ايه. وبالتالي هيقول لحضرتك ان هنا بيسال حضرتك عن الكوريكت سيكونس اوف نيوكليوتايد اللي موجوده مش على الام ار ان ايه، لا اللي موجوده على الدي ان ايه. طيب هنا ادي شايف السي سي اي، يبقى المفروض ده هنا هتبقى ايه؟ جي جي يو على الام ار ان ايه. طب لما ارجعها تاني على الدي ان ايه يبقى الرايت انسر سي سي اي. اوكي، طبعا الباقي ده كله مش هينفع. وبرده اخد بالي هو بيقول لي دي ان ايه ولا بيقول لي ار ان ايه. السؤال اللي قدام حضرتك دلوقتي بيقول لك the following diagram represent a normal chromosome، وبعدين بيديك A B C D E F كده، وبعدين بيقول لحضرتك but mutation takes place due to the crossing over between two non-homologous chromosomes. Which of the following chromosomes formed as a mutation؟ خلي بال حضرتك لما يقول لحضرتك non-homologous، يبقى في كروموسوم اسمه هومولوجيوس وفي كروموسوم اسمه نون هومولوجيوس. لما اقول لحضرتك مثلا شوف كده، بص الاجابه طلعت A B C وبعدين هنا X Y Z. دي هنا يبقى السنترومير مكانه هنا، حصل كروسنج اوفر في المكان ده بين الثري نيوكليوتايدز دول. طب تقول لي طب ما ينفع اخد اي؟ لا، في اي دي في نيوكليوتايد، في جزء من الدي ان ايه او جين او بيس اوف نيوكليوتايدز موجوده هنا اهو زياده، هنا في جزء ناقص، يبقى على طول هو الانسر هتبقى كده. عايز اقول لحضراتكم ان الهومولوجيوس كروموسومز كل السيمبلز اللي موجوده على الكروموسوم تبقى زي بعضها في التو سترينز. طيب بص السؤال اللي بعدين، the number of nitrogenous bases that entered in the structure of the mRNA that form a protein containing 150 amino acids is dots. وبعدين بيقول لك 400 ولا 450 ولا 300 ولا 150. هو عايز النمبر اوف نيتروجينوس سبيسيس اللي على الماسنجر. يبقى دي الام ار ان اي، دي الامينو اسيدز، each امينو اسيد represented by 3 nucleotides اللي هو الكودون الترابل نيوكليوتايدز، يبقى على طول هنا الرايت انسر 450. قدام شويه هنعدل شويه في السؤال دون ونغير فيه حاجات وانت هتشوف، بس خليك فاكر السؤال ده اللي كان مديك النمبر اوف نيتروجين سبيسز على الماسنجر اللي بتعمل بروتين فورمد اوف 150 امينو اسيدز. طيب نشوف السؤال اللي بعد كده. بيقول لي the following figure illustrate the process of DNA duplication so the nitrogen space Z is dots. بص كده، هو هنا بيقول لك النيتروجين سبيس اللي هي زي اللي هو مديها لك دي تبقى ايه؟ تبقى ادينين ولا ثايمين ولا جوانين ولا يوراسيل؟ بص كده وفكر، هي باينه قدامك اهو. نكبر شويه الحكايه دي هي،
نكبر كده. لما كبرنا كده بص كده، ادي النيتروجينوس بيز مين اللي هي دي نمبر 4. لو انا ماشي كده يبقى نمبر 4 هنا. طب تعالى هنا نمبر 4 هنا هتبقى ايه؟ هنا ادينين. طب لما هنا تبقى ادينين يبقى النيتروجينوس بيز اللي قدامها اهو بص كده. يبقى هنا البير دي هنا تبقى تي، يبقى البير دي هنا تبقى ايه او ادينين. السؤال بعد كده بيقول لي in a single strand of DNA the ratio of adenine equal 13.5 but the ratio of thymine equal how and then the ratio of the guanine in the double strand is dots. فكر كده شويه. بيقول لك ان في السنجل ستريند ادى لحضرتك الاي وادى لحضرتك التي. طب ممكن حضرتك تقول لي الريشيو بتاعت الجوانين في الدبل ستريند او في الجين. نعمل كده. الرايت انسر هنا 10. تقول لي 10 ليه؟ فكر كده تبقى 10 ليه؟ انا لما ادي لحضرتك ادينين بس على ستريند ما ينفعش حضرتك تجيب لي اي حاجه. لما اجيب لك الادينين والثايمين على ستريند واحد كاني اديتك الادينين على الدبل ستريند. طب هو اصلا القاعده بتاعتنا على ان الدي ان ايه ده دبل ستريندز يعني دبل هيليكس. طب لما يبقى دبل هو الاي بيرد ويز تي والسي بيرد ويز جي، يبقى لما يديني الاي على الدبل لازم، ما ينفعش على السنجل. على السنجل يبقى احنا بنهزر ما ينفعش. وبالتالي لما يديك الادينين يبقى على طول في الدبل ستريندز. طب هو اداني ادينين في ستريند واحد، ما هو عشان يظبط الحكايه دي ان ادالك الصيمين على نفس الستريند، وبالتالي كانه اداك الادينين على الستريند اللي قصاده. وبالتالي انا هنا بقى عندي الادينين في الدبل ستريند. العادي بقى ان هو ايكوال الصيمين، وفي نفس الوقت لما نعمل 50 ماينس اي واحده منهم او ماينس الرقم اللي هيطلع يبقى ده الجوانين او السايتوسين. بس نخلي بالنا ان هو لما يديني ريشيو بيديني ريشيو في ستريند واحد، يعني ده ال 100% بتاع الستريند الواحد. طب لما يبقى 2 ستريندز مش هينفع، لازم اللي يطلع ده كأن انا هبقى من 200 بقى برسنت. اوكي، فهنا ترجع لل 100%. فكر فيها شويه هتلاقي الكلام ده سهل قوي. السؤال اللي بعد كده بيقول the sequence of amino acids in the polypeptide chain dots can be determined through the spiral form of DNA ولا determines the sequence of nucleotides in DNA ولا depends on the sequence of nucleotides in DNA ولا controlled by DNA ligase enzyme. ده سؤال يعني محتاج تفكر فيه شويه، بس هو عادي كومن عدى عليك كتير قبل كده. وبالتالي طبعا الرايت انسر depends on the sequence of nucleotides in DNA. السؤال اللي بعد كده بيقول one turn of DNA containing 10 thymine nucleotides then the number of guanine equal dots. بيدي لحضرتك ان ده 10 ثايمين. عايز الجوانين، واخد بالي ان السؤال بدا لي بوايه بوان تيرن. يبقى حضرتك هتفكر كده، يبقى على طول الرايت انسر 0. ليه 0؟ مفيش جوانين ومفيش سيتوسين. ليه؟ ما هم اصلا الوان تيرن دي 10 بيرز اوف نيوكليوتايدز. طب 10 منهم ثايمين اهم كلهم، هيعد ال 10 دول تي، يبقى ال 10 اللي قصادهم ايه. طب التيرن دي فيها جوانين ولا سيتوسين؟ ما فيهاش، يبقى هنا ايكوال 0. In bacteria, the two processes of the transcription and translation occurs at the same time. هنعمل ستريس عليها ايه بقى؟ افكرك بالترانسكريبشن والترانسليشن. This is because there is no nuclear membrane surrounding the genetic material. وبعدين بيقول لي في الانسر هنا both statements are true and there is a relation between them ولا the two strands are true and there is no relation between them ولا the two strands are wrong ولا the first statement is true and the second is wrong. اي جمله ممكن نجيبها بس يبقى ليها معنى كويس. ممكن نقول لك هي الجمله دي ريليتد لدي ولا لا، طب دي اللي صح ولا دي اللي صح، طب مين فيهم اللي غلط، ايا كان يعني. بس عايز افكر حضرتك بس بايه الترانسكريبشن وايه هي الترانسليشن. طبعا هنا عشان البكتيريا دي بروكاريوتس ما عندهاش نيوكلير ممبرين، وبالتالي هتلاقي حضرتك ان علشان ما فيش نيوكلير ممبرين يبقى هنا لازم الترانسكريبشن اند ترانسليشن تيكس بليس ات ذا سيم تايم ان سيتوبلازم. طيب افكر حضرتك بس ايه هي حكايه الترانسكريبشن والترانسليشن. لما اقول لحضرتك ترانسكريبشن، يعني ايه ترانسكريبشن؟ يعني انا عندي certain portion of single strand of DNA transcribed into single strand of RNA by the RNA polymerase. ده كلام انت عارفه. يعني ال DNA ده 2 strands هاخد certain portion of single strand اللي بنقول
اللي بنقول على الجزء اللي بيبدا لي يعمل لي اكتيفيشن او يخلي لي الار ان اي بوليمريز يعمل لي ترانسكريبشن للار ان اي، يبقى ده هعمل منه سنجل ستراند اوف ار ان اي، يبقى ده اسمه ترانسكريبشن. عندي الايوكاريوتس انسايد ذا نيوكليوس، عندي البروكاريوتس ان سيتوبلازم. طب يعني ايه ترانسليشن؟ ترانسليشن يعني بعمل translate the sequence of nucleotides on the mRNA into amino acids and joining the amino acids together to form a polypeptide chain. هتقول لي في انزيم بيعمل كده؟ بيعمل كده الريبوسوم، والانزيم ده كان اسمه بيبتايد ترانسفيريز انزيم اللي بيعمل بيبتايد ترانسفير رياكشن اللي انت عارفه. الترانسليشن ده بيحصل في السيتوبلازم في كل الحالات. يبقى عندي الايوكاريوتس يحصل ترانسكريبشن inside the nucleus and the translation in cytoplasm. But in the prokaryotes, the transcription and translation takes place at the same time in the cytoplasm due to the absence of the nuclear membrane. يبقى لما نبص على السؤال مرة تانية بقول لك في البكتيريا in the bacteria the two processes of transcription and the translation occur at the same time. This is because there is no nuclear membrane. ده كلام مظبوط قوي. هنا surrounding the genetic material. يبقى هنا على طول مش على طول the both statements are true and there is a relation between them. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the vast genetic material contains dots، وبعدين بيقول لي سلفر وفوسفورس وبروتين ورايبوسوم. الفاست جينيتك ماتيريال ايه؟ طبعا ده هو الفاست جينيتك ماتيريال والبكتيريا، طبعا بكتيريو فاج بارتيكولاري مش اي فيروس. طبعا هنا الفاست جينيتك ماتيريال بتاعته دي ان ايه، واحنا قلنا هيرش اند تشيس ليبلز دي ان ايه اوف ذا فيروس باي راديو اكتيف فوسفورس، والبروتين باي راديو اكتيف سلفر. خلي بالك، يبقى على طول هنا ما تنفعش غير فوسفورس. السؤال اللي بعد كده بيقول لي which of the following statements is true and why. شوف يعني هنا كأن انا بسألك وبقول لك explain وبقول لك give reason. تشوز ده سؤال تشوز ده ينفع يتعمل اي حاجه، او اي حاجه تنفع تتعمل تشوز ذا سيم. يعني هنا في نمبر 1 بيقول لك حضرتك the translation of the mRNA occur through the mini ribosomes. هو الترانسليشن بيحصل بميني رايبوسومز. طب نشوف نمبر بي، بيقول لك the mitochondria and the ribosome have DNA. ينفع الكلام ده؟ طب نمبر سي بيقول لي the number of tRNA equals the number of the 20 amino acids. طب نمبر دي بيقول لي the gene is the protein that decide the appearance of the genetic trait. طب فكر كده اهو، تختار ايه؟ لو اخترت لي نمبر ايه يبقى حضرتك صح ومركز كويس. لو اخترت اي حاجه غير نمبر ايه يبقى حضرتك مش مركز كويس. ليه؟ لما يقول لي ميتوكوندريا اند رايبوسوم، طب الرايبوسوم ده ار ان اي، ينفع نقول ان الار ان اي ده دي ان اي؟ ما تنفعش. النمبر اوف تي ار ان اي ايكوال النمبر اوف ذا 20 امينو اسيدز. لا طبعا النمبر اوف تي ار ان اي، فاكر الجينيتك كود اللي قلنا انها 46، هنشيل من ال 46 3 ستوب كودونز، يبقى معنى كده انه في 43 تي ار ان اي لل 20 kinds of amino acids. فمش كل تي يعني عشان each amino acid represented by more than one codon يبقى لازم يبقى عنده more than one anticodon، يبقى عنده more than تي ار ان اي. ليه بقول الجين ذا بروتين؟ ما هو كده اللي حتى مش قادر اكمل. يعني جين ذا بروتين، امال الثري ايفيدنس اللي كان بتقول لي ان الجيناتيك ماتيريال هي دي ان ايه مش بروتين، دي كانت ايه؟ يبقى على طول دي كمان ما تنفعش. السؤال اللي بعد كده The process of translation include the sense of dots. وبعدين بيقول لك mRNA from DNA. خلي بالك بيقول لك translation واحنا مش هنقول خلاص translation دي بقت سهله. mRNA from DNA ينفع دي translation؟ هتقول لي لا دي اسمها transcription. طيب بوليبيبتايد فروم ذا ام ار ان اي. شوف انت كده بوليبيبتايد فروم دي ان اي لغايه ما نشوف اللي بعدها دي ان اي فروم ام ار ان اي. طبعا الدي ان اي فروم ار ان اي ده اسمه ريفرس ترانسكريبشن. طب هنا بيقول لي بوليبيبتايد فروم دي ان اي، هو في بوليبيبتايد من دي ان اي من غير ار ان اي هات؟ ما ينفعش، وبالتالي على طول الرايت انسر هتبقى بوليبيبتايد فروم ذا ام ار ان اي. which of the following can be anticodon. وبعدين بيقول لحضرتك نمبر A AUG or UAA ولا UAG or UGA ولا all the above ولا none any of them. فكر كده، هو اصل هو بيسأل على مين؟ بيسأل على انتي كودون. الانتي كودون ده موجود فين؟ ده موجود على التي ار ان اي. الكودون بتاعه موجود فين؟ موجود على الام ار ان اي. اي كودون على الام ار ان اي ينفع يبقى ليه انتي كودون ما عدا الستوب كودون. اوكي؟
يبقى الستوب كودون ده مش هيبقى عنده يعني في ار اف او ريليزنج فاكتور، وبالتالي مش هيبقى فيه تي ار ان اي ليه، وبالتالي ما ينفعش في الستوب كودون يبقى ليه انتي كودون. طب خلي بالك هنا بيقول لك all the above او all of the above، تقول لي ده AUG ده ستارت كودون يبقى ليه انتي كودون، او ينفع يبقى ده انتي كودون بتاع كودون يبقى UAC ينفع. طب تقول لي ده UAA ده ستوب كودون، ده ستوب كودون فين يا باشا؟ ده ستوب كودون على لما يبقى على الام ار ان اي. طب ده لو ده انتي كودون يبقى الكودون بتاعه ايه؟ AUU، يبقى معنى كده ان ده كمان ينفع يبقى انتي كودون، وبالتالي برضو اليو اي جي ينفع انتي كودون واليو جي اي ينفع يبقى انتي كودون، وبالتالي يبقى all the above can be anti codon. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the simplest kind of amino acid is dot. ده سؤال سهل، بيقول لك الانين وفالين وجلايسين ولايسين. انا بفكرك بس بالرسم دي ان السمبلست كايند اوف امينو اسيد يعني هنا ما عندوش ار، عنده اتش بس، وده لازم يبقى جلايسين، ودي ما فيهاش كلام خالص. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the kind of amino acid which attached to the tRNA molecule is determined by dots. وبعدين بيقول لك دي ان اي كودون ولا انتي كودون of tRNA ولا mRNA codons ولا site of attachment of on the tRNA. هو بيسأل على مين؟ بيسأل على kind of amino acids attached to the tRNA is determined by. اختار كده، قول لي اخترت ايه؟ انتي كودون of tRNA. تقول لي لا احنا عايزينها نقولها ماسنجر ام ار ان اي كودون. لا ما ينفعش ام ار ان اي كودون. طب السايت اوف اتاتشمنت اون تي ار ان اي، طب ما هو كلهم سي سي اي ات ذا 3 برايم اند، كلهم بايند وذ ذا امين جروب اوف ذا امينو اسيد. طب ارجع كده للام ار ان اي، اصل طبعا دي ان اي مش هتنفع خلاص. اوكي طيب يبقى على طول نرجع للام ار ان اي. ما ينفعش ليه؟ اقول لك فاكر التي ار ان اي لما بيجي في الترانسليشن بيحصل بالتايد ترانسفير رياكشن، التي ار ان اي ده ليف سيرشنج فور انذر امينو اسيد، بيمشي من غير الامينو اسيد بتاعه، بيروح فين؟ يروح السيتوبلازم عشان يجيب ايه؟ يجيب امينو اسيد جديد. طب الامينو اسيد اللي بيجيبه ده هياخد معاه الام ار ان اي؟ لا ما بياخدوش. طب هيجيبه بمين؟ يبقى الانتي كودون اوف تي ار ان اي. اوكي طيب السؤال اللي بعد كده بقول لي the correct form of the pairing of thymine adenine based in the two strain sequence is dots. ده سؤال سهل قوي وبسيط جدا ما فيهوش اي حاجه. هنا بيقول لك تي واي، وهنا في دبل هيدروجين بونز، وهنا تي واي وتريبل هيدروجين بونز، واي وتي ودبل هيدروجين بونز، واي وتي وتريبل هيدروجين بونز. وركز بقى على مين دبل سترين، مين دبل رينجز، ومين سنجل رينج. الدبل رينج دي تبقى بيورين، والبيورين دي تبقى A and G. اوكي يعني التي دي ما تنفعش تبقى دبل سترين، دي سنجل سترين، تستبعد A و B على طول. طب اجي هنا اهو بيقول لي طب الاي هو اللي دبل سترين، ما هو الاي والجي دبل سترين فعلا دول بيورين. طب هنا ما بيرد وستي اهم الاثنين، بس بسال حضرتك هو في دبل هيدروجين بونز بينهم ولا تريبل؟ هتقول لي دبل، يبقى على طول الرايت انسر هنا هتبقى نمبر سي هي الرايت انسر. اوكي طيب السؤال اللي بعد كده from the structure protein as dots pepsin, trypsin, thyroxine and keratin. على طول طالما بيقول structural يبقى ده لا هرمون ولا انزيم ولا حاجات تعمل لي ريجوليشن، يبقى على طول ده كيراتين. افتكر الكيراتين بيعمل نيل وهير وهوف وهورنس وحاجات كتير. السؤال اللي بعد كده بيقول لي the ratio between the quantity of DNA in the uterus cell and the kidney cells is dots. وبعدين بيقول لي 2 to 1 ولا 1 to 1 ولا 3 to 1 ولا 1 to 2. حضرتك قلت لي 1 to 1 دي رايت انسر طبعا، لان الاثنين سوماتيك سيلز والاثنين 2 ان، وما ينفعش نقول اي حاجه ثانيه. هنا بيقول لي replication of DNA demands the separation between dots. خلي بالك replication او duplication of DNA بالثري انزيمز اللي انت عارفهم، DNA هيليكيز، DNA polymerase and DNA ligase. هنا بيقول لك هعمل separation بين فوسفات جروب and deoxyribose ولا سايتوسين اند جوانين ولا يوراسيل اند سايمين ولا ادينين اند يوراسيل. طبعا على طول هتقول لي ايه اللي جاب اليوراسيل في الدي ان ايه، يبقى انا ماليش دعوه بدول خالص. طب واحنا بنكسر الفوسفات جروب الكوفيلنت بوند ديت اللي مالناش دعوه بالموضوع، يبقى على طول هتبقى سايتوسين اند جوانين، التريبل هيدروجين بونز اللي بينهم دول هتتكسر بالدي ان ايه هيليكيز انزيم. السؤال اللي بعد كده The 3' end of tRNA molecule containing dots. لو انت مركز احنا لسه قايلينها من شويه بسيطه قوي. A و G
CCA UGA UAA. هتقول لي CCA at the 3 prime end، ده ما فيهاش كلام. دايما لما يجي التي ار ان اي يسالك على الاتاتشمنت سايت اوف امينو اسيد عند 3 برايم السي سي اي، يا بسالك على الانتي كودون بتاعه. طبعا في فانكشن، في ترانسكريبشن، حاجات بسيطه. In the sugar phosphate backbone of the DNA molecule, the nitrogenous base is attached to the carbon atom number dots. أو بعدين of the pentose sugar طبعا. وبعدين بيقول لك هي النيتروجينous بيز دي اتاتش مع كربون اتوم نمبر 1 ولا 2 ولا 5 ولا 3. بص كده، ادي النيوكليوتايد، ادي الاي 2، ادي 1 2 3 4 5 هو النيتروجينous بيز. كل رابط بالديوكسي ريبوز شوجر او بالريبوز شوجر حتى في الار ان اي دي كوفالنت بونز. عندي 2 هنا هيبقى فيه هيدروجين، عندي 3 هيبقى فيه هيدروكسيد جروب، فالمساله هنا سهله. السؤال اللي بعد كده ما كنتش عايز انا الاجابه تيجي لي كده. السؤال اللي قدامنا دلوقتي بيقول لي the number of nitrogenous bases that entered in the structure of the gene that form a protein containing 150 amino acids is dots. تقول لي احنا او بفكرك ان السؤال ده جه تقريبا كده من شويه، بس احنا غيرنا فيه حاجه بسيطه. برضو كان النمبر اوف نيتروجينous بيزز اللي بتعمل بروتين في 150 امينو اسيدز از دوتس، وكانت الانسر 450. الحقيقه شلت ال 450 خالص عشان اريحك من الحكايه دي كلها. وبعدين بيقول لك مور ذان 900 ولا ليس ذان 900 ولا مور ذان 450 ولا ليس ذان 150. حد يختار لي الاجابه كده، قول لي اخترت ايه كده بصوت عالي، وبعدين نطلع الاجابه وتقول لي اخترتها ليه. طبعا الانسر هنا مور ذان 900. خلي بالك لما بدل حضرتك النمبر اوف امينو اسيدز اللي عندي، كل امينو اسيد ريبريزنتد باي 3 نيوكليوتايدز. طيب امتى انا اعملها تايمز 3، وامتى بعد ما اعملها تايمز 3 اعملها تايمز 2، وامتى تبقى هي نفس النمبر اوف اللي ادهوني. خلي بالك بقى، والله لما يديني انا هقف عندي السؤال ده بس دقيقه تركز كده في شويه حاجات ممكن نغيرها فيها. لما اقول لحضرتك 150 امينو اسيدز، يبقى لما اسال حضرتك عن النمبر اوف كودونز، يبقى ممكن تلاقي الكودونز يا 150 زي ما هي، يا 151 عشان في ستوب كودون. اوكي. طبعا المفروض او شيء ان انا ما اجيبش ال 150 مع ال 151 الحقيقه، لان السؤال كده يعني مش بريء، يعني مش اكيوريت قوي. طب ارجع تاني لل 150 امينو اسيد. لو انا عايز النمبر اوف نيتروجينous بيزس على الام ار ان اي، هخلي الرقم ده تايمز 3، او ممكن اضيف عليه واحد بتاع الستوب كودون، يبقى ده الكلام ده كده مظبوط. طب لو انا عايز اقول لحضرتك عايز النمبر اوف فوسفات جروبس، النمبر اوف شو ايا كان، طالما بسال على الستريند بتاع الام ار ان ايه، يبقى احنا عارفين الام ار ان ايه. اغير في مليون تغيير في السؤال ده وتطلع اجابات مختلفه. طب السؤال اللي قدامنا هنا ليه طلع مور ذان 900؟ خلي بالك بقى، هو بيقول لي 150 وعايز النمبر اوف نيوكليوتايدز على مين؟ على الجين. الجين يعني ايه؟ يعني الدي ان ايه. وشوف لما اقول دي ان ايه يبقى كده، يبقى دبل سترينز. طب ولما هو على الدي ان ايه يبقى انا هعمل ايه؟ هجيب النمبر اوف نيتروجينous بيزس على الماسنجر، وبعدين تبقى تايمز 2 تايمز 2 علشان ابقى اجيب الستريند التاني اللي بتاع الدي ان ايه. طب انا هنا خليتها مور ذان ليه؟ علشان في ستوب كودون زي ما حضراتكم عارفين. فالسؤال ده برضو محتاج ان انت تبقى مركز فيه شويه. يبقى هنا الرايت انسر بقت مور ذان 900. لو انت اتسرعت وقلت لي 150 امينو اسيد وخليتها تايمز 3 وقلت لي مور ذان، ده ما ينفعش، عشان انا قايل لحضرتك that enter in the structure of a gene. خلي بالك من جين، دي مهمه. اوكي. السؤال اللي بعد كده، the opposite diagram represents the unit structure of DNA but it does not represent the unit structure of RNA when. يبقى بيقول لك دي نيوكليوتايد تنفع تبقى دي ان ايه، بس ما تنفعش تبقى ار ان ايه امتى؟ طيب the structure C، خلي بالك السي ده represent a phosphate group، ما هو السي ده represent a phosphate group عند الدي ان ايه والار ان ايه. طيب تقول لي the structure B represent ribose sugar، الستراكشر B يبقى ريبوز شوجر لو هو ار ان ايه فعلا. طب لو structure A represent ادينين، ما الستراكشر A ده ممكن يبقى ادينين في الاثنين.
طب the structure A represent thymine. هو هنا بقى ما ينفعش يبقى ار ان ايه، لان الار ان ايه ما ينفعش يبقى عنده ثايمين، عنده مكانه يوراسيل instead of thymine. السؤال اللي بعد كده study the following diagram that show the genetic codons then complete the following. الدياجرام ده بيقول لحضرتك احنا لما بنيجي نعمل الترابل كودونز او الجيناتيك كودونز اللي نعرفها، بيبقى فيه مثلا ادي الفور كودونز اللي موجودين على الام ار ان اي جي يو سي، وبعد كده انا عايزهم 3 يبقى دي وبعدين دي، يبقى مره الاي مع جي واي وسي ويو، وكل واحده من دول هتاخد واحده كمان من دول، عشان كده لما اشوف الكودونز اللي قدامنا كده هلاقيها 46 نيوكليوتايدز. طيب بص كده كودونز. طيب خلي بالك بقى هنا بيقول لك ذا كودون اون ذا ام ار ان ايه، ايه ولا جي سي جي ولا جي اي يو ولا سي اي سي. هنا بيقول لحضرتك ده امينو اسيدز. خلي بالك بقى بص كده الاي اي اي ده انا مشيت على هنا ارجعها لك تاني، الاي اي اي اهو ممكن تدور لي على ايه، همسك ايه هنا وبعدين همسك ايه هنا وبعدين هدور على الايه هنا. شوف الاي اي اي دي مشيت عملت لي ايه، عملت اللايسين امينو اسيد. طب تعمل لحضرتك الجي سي جي، هيبدا من هنا ادي جي سي جي اهو يبقى ده. عايز الجي اي يو ادي الجي اي يو يبقى ده، وهكذا. السؤال ده سؤال سهل. حضرتك هيعتمد على ان حضرتك بس واخد بالك انت الكودون جبنا ازاي او عملنا ازاي، فالمساله دي بسيطه. السؤال اللي بعد كده دي مجموعه من الاسئله اللي هي ساينتفك تيرم، واعتقد السؤال الساينتفك تيرم ده ما ينفعش حد يغلط فيه ولا واحده فيهم خالص، لانه كلهم عدوا علينا. طب هنا بيقول لحضرتك string of particles او rings formed in the chromosomes from the DNA molecule wound around the clusters of histones. قلت لي الإجابة شوفها بقى ribbon of nucleosome. طيب تقول لي لا ده أنا قلتها نيوكليوسومز، تمشي نيوكليوسومز. طب ده أنا قلتها نيوكليوسوم، لا نيوكليوسوم لما أقول لك دي إن إيه دي إن إيه wound around the clusters of histone بس. السؤال اللي بعده بيقول لي a group of nitrogen spaces has a single rings. فاكر احنا لسه من شويه كنا قلنا ان البيورين دبل رينجز زي الاي والجي، لو بسالك على السنجل رينجز تبقى مين؟ هتبقى على طول بيراميدين نيتروجين سبيس زي التي والسي. ممكن حضرتك تقول عليها تك، يبقى خلاص هي دي سنجل رينج اللي هي البيراميدين. mRNA molecule which has several to over 100 ribosomes attached to it. ده سؤال سهل. mRNA عليه 100 رايبوسومز يبقى مين؟ تقول لي بولي سوم او بولي رايبوسوم. لو قلت بولي سيوم وبولي رايبوسوم الاثنين زي السيم طبعا. An enzyme follow the helicase enzyme directly during the DNA replication. خلي بالك الهيليكيز ده بيعمل ايه؟ كان بيعمل breaking down the hydrogen bonds between the nitrogen spaces to separate the two strands of DNA to allow each of them to act as a template to form the other one. طب مين اللي بيمشي بقى ورا الدي ان ايه هيليكيز؟ هتقول لي على طول دي ان ايه بوليمريز. ده كلام سهل، يبقى البوليمريز هو اللي بيعمل لي الايه الحدوته بتاعه البوليمرايزيشن دي. A phenomenon in which the number of chromosomes are duplicated during the gamete formation of meiosis or during mitosis. انا بعمل دوبليكيشن للجيناتيك ماتيريال كلها، اسميها بوليبلويدي طبعا على طول. ولما نقول بوليبلويدي حضرتك تفتكر كالشيسين نيتروز اسيد اند مسترد جاز. هما ايه بقى؟ انت فاكرهم؟ مش فاكرهم راجعهم بقى. طب هنا بقول لك the conversion of mRNA codons into a particular sequence of amino acids. The conversion of mRNA codons into particular sequence of amino acids. لسه احنا قايلين الحكايه دي من شويه. بنقول عليها translation process، سميها translation process. طب لو انا عايز الانزيم بتاعت الترانسليشن بروسيس ده كان مين؟ سمعني كده. بيبتايد ترانسفيريز انزيم او بيبتايد ترانسفير انزيم ذا سيم. هنا ان انزيم فورم ام ار ان اي فروم دي ان اي سترينز. مين الانزيم بقى اللي بيعمل ام ار ان اي من دي ان اي؟ خلي بالك الحركه دي لوحدها ان انا اعمل ام ار ان اي من دي ان اي اسمها ترانسكريبشن. طب مين الانزيم بتاع الترانسكريبشن اللي بيشتغل دلوقتي؟ جاب سنجل ستراند اوف certain portion اوف سنجل ستراند اوف دي ان اي وعمل بيه سنجل ستراند اوف ام ار ان اي.
هو الانزيم ده اسمه RNA polymerase enzyme. ترانسكريبشن بروسيس دي بتحصل في النيوكليوس للايوكاريوتس والسيتوبلازم ان بروكاريوتس. السؤال اللي قدامك دلوقتي بيقول لك a mutation originated by man to produce desired changes in the organism's traits. ده احنا اللي عاملين الميوتيشن دي، ده احنا قاصدينها، اهي قاصدينها، دي اسمها induced mutation. يبقى دي اسمها induced mutation. طب لو دي mutation takes place by the environmental factors تبقى اسمها ايه؟ ايوه اسمها spontaneous mutation. برافو عليك. يبقى دي mutation اللي عاملينها كده بقى بالشكل ده علشان نعرف نرص الحاجات دي فوق بعضها وما تقعش الكلام ده، وبالتالي ده احنا عاملينها عشان نوصل للديزايرد changes تريد دي. بص كده في الدياجرام اللي قدامك بيقول لك the opposite table show the percentage of bases in the three different samples of DNA as determined by a scientist. هنا بيقول معلش، هنا بيقول لحضرتك ادي السامبلز A و B و C، وبعدين بيقول لك البرسنتج اوف bases in DNA samples، وبعدين بيقول لك G C A T. يعني لما الجي في السامبل A كانت 35 كانت C 35، والاي كانت 15 في السامبل A، الاي كانت 15، التي كان 15. خلي بالك هو بيسأل حضرتك what are the samples that emphasize base pairing in the DNA واكسبلين. مين السامبل اللي بتقول لك حصل pairing في بين السي والجي والاي والتي؟ لو اتسرعت هتقول لي ايه على طول، وطبعا دي هتبقى نص الدرجه بس، لكن لو قلت لي A and C معلش A and C يبقى الإجابة دي صح. ليه؟ لأن في ال A وفي ال C الاتنين C equal G وال A equal T. طب هنا بيقول لك what's the percentage of the uracil in the mRNA that transcribed from the sample B وexplain. بيقول لك عايز البرسنتج اوف uracil اللي تطلع من السامبل B. هي البي ده اليوراسيل ده بيبقى بيرد مع مين او بيبقى ترانسكريبشن مع مين؟ التي بيعمل لي قصادها A، يبقى الاي هي اللي بتبقى يو، يبقى على طول هنا 40%. ممكن حد يفكر شويه يقول لي طب ازاي تقول لي دي ان ايه وتديني في البي السي مش ايكوال جي والاي مش ايكوال تي؟ ده انت مديني السي ايكوال تي والجي ايكوال هي اللي ايكوال ايه. ينفع الكلام ده؟ ينفع، بس ينفع امتى؟ لما يبقى الدي ان ايه ده سنجل ستريند. وعشان كده انا طلبت من حضرتك عايز اليوراسيل في الماسنجر من السامبل دي، يبقى كمان ده منطقي قوي يقول لك ان السامبل ديت او لازم تبقى سنجل ستريند. السؤال اللي بعد كده بيقول study the following diagram which represent a part of DNA او certain single portion of single strand of DNA. وبعدين بيطلب حضرتك الطلبات اللي انت عارفها بقى، يقول لك انا عايز السيكونس اوف كومبلمنتري ستريند. مدي لحضرتك ده على طول، هو قال لك ان ده دي ان ايه وهو باين ان هو دي ان ايه اهو في تي خلاص. ايه الاسئله اللي اسالها لك لما اديك ستريند زي ده؟ والله يقول لك هات لي الكومبلمنتري ستريند او كومبلمنتري نيوكليوتايد ذات فورمز اذر ستريند، او اقول لك اعمل لي منه الام ار ان ايه، او اقول لك بعد ما تعمل الام ار ان ايه هات لي الكودونز، او اقول لك هات لي الانتي كودونز اللي موجوده على التي ار ان ايه اللي هيطلع من الام ار ان ايه اللي انت طلعته. نمشي واحده واحده كده. في الاول بيقول لك رايت ذا سيكونس اوف اتس كومبلمنتري ستريند. نعمل كده في 3 تبقى 5 برايم، وكل ايه تقابلني تي، كل تي تقابلني ايه، كل جي تقابلني سي، وكل سي تقابلني جي، يبقى انا واجي في الاخر يبقى في 3 برايم. انا كده عملت الايه سيكونس اوف نيوكليوتايد ذات فورم ذا كومبلمنتري ستريند. نمبر بي بيقول لك رايت داون ذا سيكونس اوف اتس ام ار ان ايه. تقول لي اجيب الام ار ان ايه منين؟ من ده ولا من ده؟ من اللي اداهولك الاول طالما هو ما قالكش هات من التاني، او طالما اللي اداهولك الاول ما بداش بستوب كود. طيب يبقى هنبدا على ده، هنعمل ام ار ان ايه برضه 3، يبقى هنا 5 برايم، وبعد كده ابدا بقى ايه كل ما تقابلني ايه يبقى قصادها يو، كل تي اي وكل سي جي وكل جي سي، وبعدين في الاخر اعمل ال 3 برايم اند. طيب واقول له ده الماسنجر. بقول لك رايت داون ذا انتي كودونز اون ذا اتس تي ار ان اي. هقسم بقى تلاتات بقى. ليه؟ لان الكودون احنا قلنا تريبل، وقلنا تريبل ليه؟ يبقى هنا اليو يو يو ده كودون، الاي اي جي ده كودون، الجي سي يو ده كودون، الاي اي اي ده كودون، وهكذا. يبقى هتمشي كده، ادي اول انتي كودون اي اي اي، وده التاني، وده التالت،
وده الرابع. تقول لي طب افرض ان الام ار ان ايه ده كان عليه ستوب كودون، ما بيتعملوش طبعا انتي كودون خالص. اوكي. ولما يطلب منك لو هو عامل هنا في الاخر حاطط لك ستوب كودون يبقى ما فيش انتي كودون، ولما يطلب النمبر اوف كودونز يبقوا الثلاثه دول، او النمبر اوف امينو اسيدز يبقوا الثلاثه دول. لو قال لي النمبر اوف كودونز ذات فورم امينو اسيدز او ريبريزنت امينو اسيدز يبقوا برضو الثلاثه دول، وما بحسبش الستوب كودون. هنا مدي لحضرتك دياجرام وبقول لك the following figure represented the one of the process within the cell. بعدين بيسأل حضرتك كام سؤال. بقول لك what's the name of this process. طبعا الرسمة دي موجودة في الكتاب حضرتك عارفها، وعارف ان في انزيم بيمشي في الدايركشن من 5 برايم ل 3 برايم end to form one of the two strands and form one pieces of DNA on the other strand. فعشان يجي اللايجيز يعمل لها joining. بيسأل حضرتك في نمبر A عايز البروسيس دي اسمها دوبليكيشن اوف دي ان ايه او ريبليكيشن اوف دي ان ايه. لما اقول لك رايت واتس انديكيتد باي ذا ليتر ايه، مين الليتر ايه ده؟ الليتر ايه ده بيسأل حضرتك على الانزيم ده اللي ماشي كده زي الصاروخ بيعمل الستريند ده وبيلقاد البيسز هنا اهو، يبقى على طول الانزيم ده اسمه دي ان ايه بوليمريز. وبعدين بيقول لحضرتك what the function of the B. البي ده مين ده؟ ده بيربط الاثنين دول مع بعضهم وماشي في الدايركشن من 5 برايم ل 3 برايم which is the opposite direction of helicase and DNA polymerase. يبقى على طول ده اسمه ligase enzyme joins the short pieces of DNA together. يبقى السؤال ده سؤال سهل وبسيط وجا في امتحانات قبل كده، ويعني الدنيا بيس مش عامله مشاكل. بص للدياجرام ده هنا بيقول لي study the opposite diagram which represent a part of the protein synthesis. Then answer the following question. هنا indicate the name of the structure number 1 و 2. خلي بالك number 1 فوق اهو، وادي number 2. بيسأل حضرتك ايه number 1 و number 2 indicate ايه. وبعدين في number 2 بيقول لك explain the importance of the structure number 4. ده number 4 اهو، عايز الاستراكشر بتاعه. وindicate the role played by the codon 5 اليو اي جي اهو on the mRNA. طيب الحته دي بقى سهله قوي وبسيطه، بالتالي كل الدنيا تعرف تجاوبها. بس هتخلي بالك بقى لما تيجي في نمبر 1 يقول لحضرتك مين نمبر 1، حضرتك تقول لي امينو اسيد. هو امينو اسيد فعلا، بس انا مدي لحضرتك اي يو جي ستارت كودون اهو. وبالتالي هنا لما تيجي للامينو اسيد ده ما تقوليش امينو اسيد، تقول لي ميثاينين امينو اسيد عشان يبقى الكلام بتاعنا صح. يبقى هنا ده اسمه ميثاينين امينو اسيد، وما ينفعش ابدا اقول له امينو اسيد بس. هو امينو اسيد لكن انا مديه حضرتك الكودون بتاعه اللي حضرتك عارفه. طيب يجي هنا بيقول لك نمبر 2 ده ايه؟ قال لك ان ده تي ار ان اي والكودون دي 3 نيوكليوتايدز، ودول بيبقوا بيرد وذ ذا كودون اون ام ار ان اي ديورنج بروتين سينس. يبقى على طول ده على طول انتي كودون. ولما يقول لي تي ار ان اي انا قلت لك يا بيسالك على الانتي كودون يا بيسالك على مين؟ يا بيسالك على الاتاتشمنت سايت اوف امينو اسيدز اللي هي السي سي اي ات ذا 3 برايم اند. طيب نيجي لنمبر 4. نمبر 4 ده مين؟ ده رايبوسوم. ممكن تقول لي لارج رايبوسومال ساب يونت، بس هو الحقيقه لما بيعمل بروتين سينسز بيحصل بايندنج بين اللارج رايبوسومال ساب يونت والسمول رايبوسومال ساب يونت، بيعملوا رايبوسوم اوريدي. قبل وبعد الترانسليشن بروسيس بيحصل سيبريشن طبعا بين التو بيسز او تو يونتس اوف ذا رايبوسوم. خلي بالك ان الرايبوسوم هنا كان عنده بي سايت مينز بيبتايدل واي سايت مينز امينو ايثايل. وتركز قوي قوي ان اول تي ار ان اي كاريز فيرست امينو اسيد ميثاينين ده بيبقى ات ذا بي سايت، والاي سايت ده دايما اللي بيبقى امتي، والاي سايت ده دايما اللي بيجي له النيو تي ار ان اي اللي كارين السكند او النكست ايه امينو اسيد. طيب يجي يسأل حضرتك ستوب كودون ده بيعمل ايه؟ ستوب كودون ده it is the site or codon on the mRNA where the presence of the RF or releasing factor. Releasing factor the special protein separate or terminate the protein synthesis by separation of the two units of the ribosome and allow the polypeptide chain to spread in cytoplasm causing a termination of the protein synthesis. طيب السؤال اللي بعد كده سؤال عادي بسيط كل الناس عارفاه، بيقول لك compare between helicase enzyme and polymerase enzyme. طبعا اي انزيم بعرف الدايركشن بتاعه وبعرف الفانكشن بتاعته.
طبعا الهيليكيز enzyme an enzyme separates the two strands of DNA by breaking down the hydrogen bonds between the nitrogenous bases during the duplication of DNA. والdirection بتاعه move at the direction from 3 prime to 5 prime of one of the two strands and from 5 prime to 3 prime of the other one. لو مش فاهم دي ارسم دي ان ايه كده شريطين، تلاقي واحد بيمشي في النص والتو strands of DNA one of them runs as the opposite direction of the other one، يبقى بيمشي في الاتجاه من 3 برايم بالنسبه لواحد ومن 5 برايم للتاني. البوليمريز انزيم طبعا لما يبقى دي ان ايه بوليمريز انزيم ده follow the helicase enzyme add nucleotides one by one in the direction 5 prime ل 3 prime، يعني الدايركشن لل 3 prime end على طول دايما. The new strain the new strains during the duplication of DNA. It works only in one direction from 5 prime to 3 prime end on one of the new strains, while the other new strains is made in the form of short pieces اللي قلنا بتعمل لها joining بلايجيز enzyme. الكومبير اللي بعده بيقول لك عايز كومبير بين الكودون والانتي كودون. Codon 3 successive nucleotides on the mRNA represent a certain amino acids or stop codon during the protein synthesis. يبقى الكودون اللي على mRNA ده يا اما بيعمل امينو اسيد يا اما ستوب كودون. لكن الانتي كودون 3 successive nucleotides on tRNA are paired with the codon on the mRNA represent a certain amino acid during the protein synthesis. ده يعني ابسط حاجه تتقال على الكودون والانتي كودون. الكومبير اللي قدام حضرتك بيقول لك كومبير بين هيستون اند نون هيستون. غالبا الكومباريزون دي بتتنسي بتقع كده عشان يعني حته في النص كده. هنا بين الهيستون والنون هيستون، طبعا الهيستون they are homogeneous protein لكن النون هيستون كان heterogeneous. طب الهوموجينيوس بروتين ده اللي هو الهيستون they have arginine and lysine amino acids have R او positive R جروب اللي بيقولوا عليها القايل جروب at the neutral pH. احنا طبعا غالبا بنقول على الارجينين بنفتكره او بنفتكر اللايسين، الحقيقه مش بنفتكر الارجينين، يعني الناس بيبقى في اللجنه وبيمتحن بقى بتبقى اللايسين دي شغاله كويس قوي، فالارجينين دي اللي بتقع شويه. لكن النون هيستون طبعا they have group of different types of amino acids. علشان كده ده heterogeneous لكن ده homogeneous ارجينين ولايسين بس. هنا they are structural protein، يبقى الهيستون ده structural protein، لكن الهيتيروجينيوس ده structural and regulatory protein. طبعا structural protein ليه؟ عشان ده عارف الارجينين and لايسين ده عندهم positive R group that bind strongly to the phosphate group of DNA to form the nucleosome. طبعا ال DNA wound around the clusters of histone forming the nucleosome. طبعا تعرف that decrease the length of DNA 10 times. طب لما اجي للنون هيستون ده ممكن يبقى structural وممكن يبقى regulatory. Structural protein which play a role in the spatial organization of DNA ده كلام مهم جدا. Regulatory protein which determine the codon parts of the DNA. طبعا ال strings of أو ribbon of nucleosomes ده arranged on أو in loops by the non-histone protein to form chromatin. وافتكر حكايه الكروماتين دي تعمل decrease the length of DNA 100,000 times. طبعا ده عشان الدي ان ايه يبقى fit inside the nucleus. الكومباريزون اللي بعد كده بيقول لي compare between the releasing factor and the recognition site. تقول لي طب ايه جاب لي جاب؟ احنا بنسال سؤال وحضرتك بنفكرك بالنقطتين بس. releasing factor ده ايه؟ سمعته فين؟ والريكوجنايزيشن سايت ده كان ايه؟ طبعا ريليزنج فاكتور الناس بتسميه ار اف. طب ايه الار اف ده؟ سبيشال بروتين اون ذا ستوب كودون ذا ام ار ان اي كوزنج ترمينيشن اوف ذا بروتين سنس. طب نيجي للريكوجنايزيشن سايت specific sequence of 4 to 7 nucleotides where the restriction enzyme snaps DNA at or near this site with the two inclined sticky ends. يبقى خلي بالك الريكوجنايزيشن سايت ده المكان اللي بيشتغل عليه الانزيم اللي بيقول عليه ريستريكشن انزيم. الريستريكشن انزيمز دول افتكر ان هم 250 different kinds of restriction enzymes. restriction enzymes دي كلها from the microorganisms as a bacteria. الريستريكشن انزيمز ديت بتخلي البكتيريا اللي عندها ريستريكشن انزيم لازم يكون عندها انزيم كمان اسمه موديفيكيشن انزيم which put the methyl group on the
recognition site to protect its DNA against the action of its restriction in the nuclease enzyme. قلنا ان الانزيمز بتاعت الدي ان ايه كلها اللي بتبني بتشتغل من 5 ل 3، ده مش بيبني، يبقى هيشتغل من 3 ل 5 كل الانزيمز اللي مش تبني. اوكي، لانه هيشتغل على التمبلت، يعني حتى اللي بيبني هيبني الجديد من 5 ل 3، لكن هيشتغل على التمبلت من 3 ل 5. طيب نرجع للكومباريزون بتاعتنا تاني. هنا بيقول لك compare between DNA and RNA. الحقيقه كومباريزون كبيره جدا، بس لما نجيبها في الامتحان اقول لك مثلا ان ترمز اوف كذا عند كذا، يقول لك اختار لي نقطتين او اديك نقطتين منهم بس، وبالتالي حضرتك بتبقى لازم مذاكر كلهم. طبعا الار ان ايه الشوجر اسمه رايبوز شوجر وذ هيدروكسيل جروب ات ذا كربون اتوم نمبر 2، لكن عندي دي ان ايه الشوجر اسمه دي اوكسي رايبوز. يعني ايه دي؟ يعني ناقص اكسجين ات ذا كربون اتوم نمبر 2، يبقى عنده الكربون اتوم نمبر 2 عنده ار ان اي في او اتش، لكن عندي دي ان اي في اتش بس، او ده عند الريبوز والديوكسي ريبوز. طبعا هنا عندي الار ان اي يوجوالي اتس سنجل ستريند، يبقى هنا ده الار ان اي سنجل ستريند، لكن الدي ان اي ده بيبقى دبل ستريند. هنا ذا نيتروجين سبيس اي سي جي يو، لكن هنا اي سي جي تي انستيد اوف يو، يبقى في يوراسيل هنا في الار ان اي لكن في مكانه سايمين في الدي ان اي. A paired with U in tRNA، وبعدين هنا بيقول لك ان ال A paired with T وال C paired with G، لكن احنا بنعمل ستريس عشان هنا في يوراسيل لما يجي يعمل لوبس التي ار ان ايه رغم ان هو سنجل ستريند، لكن لما يجي يعمل لوبس بتبقى ال A paired with U. هنا ال RNA 3 types of RNA، mRNA او messenger RNA، transfer RNA، ribosomal RNA، لكن طبعا ال DNA one type of DNA. هنا لما يجي اشوف نمبر 6 بيقول لك كان بي ريجنريتد اند destroyed، ممكن يتبني ويتعمل كانه زي الفود بالظبط، لكن هنا ده يوجوالي از كونستانت عشان دي جينيتك ماتيريال اللي بتعيش وتشغل السيل. هنا ده participate الفانكشن بتاعته participate in protein sense، لكن هنا ده طبعا الفانكشن بتاعته ان هو جينيتك ماتيريال او carries the genetic information. دايما ال RNA present in cytoplasm، هو طبعا formed inside the nucleus of eukaryotes but act in cytoplasm، لكن طبعا ال DNA in eukaryotes ده بيبقى always present inside the nucleus. نيجي للأكشن بتاع deoxyribonuclease enzyme not affect the RNA but causing complete hydrolysis of DNA. ده طبعا الانزيم اللي بنسميه deoxyribonuclease انزيم بتاع الكروشيال اكسبيرمنت. لو حضرتك فاكر الكروشيال اكسبيرمنت اللي حسمت لي الحكايه بتاعه البكتيريال ترانسفورميشن. السؤال اللي بعد كده برضو بيقول لي compare between DNA replication and RNA transcription. ده احنا عايزين سايت وعايزين انزيم وممكن نحتاج الدايركشن بتاعه. بص كده هنا ال DNA replication it takes place in the two strands of DNA together. لازم يبقوا الاثنين، لكن هنا takes place in a certain portion of single strand of DNA. لما اجي لل DNA replication او duplication هنلاقي it is not stop unless all the replication of the DNA completed in the cell. طالما بدأ لازم يخلص كل الترانسكريبشن الدوبليكيشن بتاعت الدي ان ايه، لكن هنا هو بيشتغل على certain portion of single strand of DNA، يبقى هنا transcription takes place in a selected portion only on DNA. الدي ان ايه ريبليكيشن هنا يوراسيل is not found but thymine، طبعا الدي ان ايه ما عندوش يوراسيل لكن هنا في يوراسيل. طبعا هنا عندي الدي ان ايه carry out by helicase enzyme DNA polymerase and DNA ligase. دول الثري انزيمز اللي بيعملوا الدي ان اي ريبليكيشن واللي احنا عارفينهم كويس، لكن طبعا الار ان اي ترانسكريبشن كاريد اوت باي ار ان اي بوليمريز انزيم. المساله قريبه قوي من بعض، بس دي الفور ديفرنس اللي بين الدي ان اي دوبليكيشن وبين الار ان اي ترانسكريبشن. نشوف السؤال اللي بعده برضو بيقول لي compare between DNA in prokaryotes and DNA in eukaryotes. تقول لي يا هتيجي comparison نكتب فيها 10 نقط. بس هيقول لك in terms of كذا علشان الوقت بتاع السؤال ودرجة السؤال هيبقى عنده عليه درجتين ماكسيموم يعني. نبص كده على الكومباريزون دي. طبعا دي نص الكومباريزون وفي تكملة ليها بعد شوية. طبعا الدي ان ان بروكاريوتس اتس end
its ends are joined to form circular DNA. يبقى خلي بالك هنا circular DNA ده المين DNA كمان. هنا الدي ان اي نيوكاريوتس ends are not joined together، يبقى دبل هيليكس وستو فري ends في اليوكاريوتس. هنا not complexed with protein، مفيش هنا هيستون ونون هيستون زي ما قلنا، لكن هنا complexed with protein. هنا الدي ان اي in prokaryotes attached to the plasma membrane، لكن هنا not attached to the plasma membrane. الدي ان اي عن prokaryotes it's duplicated at the attachment point with the plasma membrane، لكن هنا duplicated at any point. عندي الدي ان اي في البروكاريوتس ما عندهاش بلازميدز، لكن في بلازميدز موجوده عند البروكاريوتس عندها بلازميد، لكن ما فيش طبعا بلازميدز في اليوكاريوتس. ممكن تقول اكسبت ليست عن ماشيه. باقي الكومباريزون اللي بتاعت الدي ان اي ان بروكاريوتس اند يوكاريوتس لسه فيه بقى في الترانسكريبشن بقى والجينوم وحكايه بقى. بص كده most of the genome is codon، يبقى هنا most of the genome in prokaryotes is codon، لكن هنا 70% codon and 30% non-codon. هنا نيجي لل الدي ان اي عند البروكاريوتس replicated at the point that attached to the plasma membrane، لكن احنا قلنا ان هنا at any point. نيجي للترانسكريبشن في نقطتين، يعني هنا ممكن اخلي الكومباريزون دي compare between the transcription in DNA in prokaryotes and the transcription of DNA in eukaryotes. يبقى في البروكاريوتس والايوكاريوتس بس هنحط نقطتين، وبالتالي هتبقى الاجابه معقوله يعني على قد الوقت وقد الدرجتين بتاعهم. طبعا عندي الدي ان اي ان بروكاريوتس single RNA polymerase transcribes the three types of RNA. يبقى الار ان اي الام والتي والار ار ان اي بيتعملوا بوحده ار ان اي بوليمريز بس، لكن انا عندي 3 different kinds of RNA polymerase transcribes the 3 types of RNA. transcription عند البروكاريوتس هنا transcription and translation takes place in the cytoplasm at the same time. لكن هنا transcription and translation takes place. transcription طبعا takes place او completed in the nucleus after that the transcription starts in cytoplasm. طبعا مدي اكزامبل كده البروكاريوتس زي الايكولاي بكتيريا او السيريشيا كولاي بكتيريا، لكن هنا از ذات اوف انيمال سيل او بلانت سيل او حاجات كتير. يجي السؤال اللي بعد كده بيقول لي compare between mRNA او messenger RNA and tRNA. طبعا المسنجر RNA transcribed of certain selected portion of one strand of DNA، يبقى ستريند واحد من الدي ان اي بنعمل له ترانسكريبشن علشان نعمل الام ار ان اي. والله حسب احنا هنعمل بيه ايه، يعني المسنجر ده هيعمل انسولين، هيعمل هيموجلوبين، هيعمل انترفيرون، هيعمل ايه، يبقى فين السايت بتاعه، هناخد من الام ار ان اي من الجين ده. لكن التي ار ان اي هنا transcribed from the genes arranged in clusters of from 7 to 8 genes on DNA. لما نيجي للام ار ان اي هنا الامبورتنت سايتس هنا وهنا. ام ار ان اي عنده البايندنج سايت اوف رايبوسوم، والفيرست كودون اي او جي ده طبعا ادى 5 برايم اند، والبولي ادينين تيل اللي قلنا اوفر 200 ادينين تيل ده protects the mRNA against the action of enzymes in cytoplasm. لكن التي ار ان اي طبعا عنده بايندنج سايت اوف امينو اسيدز عند ال 3 اند اللي قلنا سي سي اي، وعنده كمان الانتي كودون سايتس اللي قلنا عليهم 3 سكسيسيف نيوكليوتايدز اون تي ار ان اي paired with the codon on mRNA during the protein sense. نوع تاني من الاسئله، معلش انا بقول بسرعه عشان عايز اغطي اكبر كم من الاسئله لان الدي ان اي ده يعني يونت مهمه قوي. هنا بيقول لي what would happen in each of the following: the disappearance of the DNA ligase enzyme in somatic cells of an adult. يبقى هنا بيقول لي لو مفيش دي ان اي لايجيز انزيم في السوماتيك سيلز بتاعه الادلت يجرى ايه؟ افتكر حضرتك هو الدي ان اي لايجيز انزيم ده كان بيعمل ايه؟ الانزيمز دي كانت بتعمل ريبيرز دي ان اي and remove the damaged area of the DNA. طبعا هنا when disappearing of the DNA ligase enzyme from the somatic cells of an adult that causes dangerous change in the cell's protein because the DNA molecules are damaged so that change information or contains.
أصدقائي وأعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة، الحقيقة الوقت بتاعنا انتهى بسرعة. إن شاء الله بدءا من الحلقة الجاية هنبدأ نعمل بوكليتات كده، البوكليت 45 سؤال كده سريع، هنراجع فيهم كم كبير جدا من الأسئلة. إن شاء الله تنتظرونا الثلاث الجاي في نفس الميعاد. شكرا لحضراتكم.